وفاة كريم شقيق الفنان رامي صبري. أعلنت الفنانة شذا عبر حسابها الشخصي بموقع فيسبوك الخبر قائلة: البقاء والدوام لله، كريم صبري شقيق أخوي وصديقي رامي صبري في ذمة الله، إن لله وإن إليه راجعون، ما فيش كلام نافع يتقال، والله غير إن كريم حقيقي زي ما بيتقال كان ابن موت. الله يرحمك يا كريم ويصبر أهلك وأصحابك يا رب. وأكد المطرب رامي صبري خبر وفاة شقيقه كريم صبري، ونشر رامي صبري صورة لشقيقه عبر حسابه بموقع انستغرام وعلق: توفي إلى رحمة الله تعالى أخي وحبيبي الغالي كريم صبري، ندعو الله أن يرحمه ويغفر له. وكانت الفنانة شذا قد أعلنت خبر الوفاة. يذكر أن آخر أعمال لرامي صبري أغنية عيونه لما قابلوني في عيد الحب من كلمات محمد عاطف وألحان رامي صبري وتوزيع ماكس وماستر جلال حمداوي وبيانو كريم صبري وتصوير عماد قاسم.